ايه خلى المي ترن شوي. مي هي إي كمان الإي. مي يلا مي في خش اليوم بالصوت. شو عملت امبارح؟ ولا اي حاجة والله. والله؟ بس هي يمكن répétition. لا عشان بناخد عم تاخد هيدا. ترجع ايه يلا مي très bien برافو. يلا مثلها. بس إذا الله راد إن شاء الله هو موجود هون تظهر هالصوت يظهر لبرا. يا هالقد، لأنه ما في يكون بس باريتون إذا ما في هالقد. مدام ابني، مدام فيك اسألك؟ تفضل. أنا طلعت يعطيك العافية. يعني صار لي شهرين ما سمعت. صار لي شهرين بطلع على الصوت. نعم. يعني وبقدر انا بيني وبين نفسي بعرف انه بقدر اطلع فوق، يعني ليش مطلعيني فوق؟ تقول لك ليه؟ لانه اكثر من 3 exercice ات ما عم بقدر اعطيكم. لما بصيروا 4 بصير طلعك قد ما بدك، لانه ما فيني طلعك كثير ما يكون حامي الصوت. انا يلي ما بحبه ابدا تاخذوا شيء مش لإلكم بعد ما يعني، لانه ما بتعرفوا الله لا يقدر كيف بينكسر الصوت. شو بدنا بعدوا عن الشر وغنوا له. نعم. برافو. مين اللي عم بضحكك؟ خيي. خياك. okay عراسي. رديتها لورا. ايه معلش بنعيدها. لا فلتت المي ضبة. ايه لقدام. يلا. اول فلشة. ليك شو انا مشكلتي؟ انا بفتح تمي اكثر من اللزوم. إيه يعني؟ ايه هيدي مشكلتك العظيمة. هن لا، هن بالعكس، هو تمه مسكر، انت بتفتح زيادة وبتفلش. اطلع عادي. كان بدي فرج وينو التابلو دخل رحوا بالصالون بال living. طيب ما بتحرز، ما بتحرز، بس بدي افسركم شغله، مش تفتحوا كل تمكم، حطوا طابة بقلب تمكم، هي هي. انت تخيل في طابة بقلب تمك، معناتها ما بتعود تفلش تمك. بدي شوف اليوم كيف. ايه انيس، ما عملتها هيك لورا، ما بشد ولا عبالي. okay. voilà. ايه لانه اذا ما بتفتح كافي تمرق على الزلعين. ايه.